السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقة. او كما عودتكم اثاث ثقة دائما كاين جديد. حنا رانا في السمانه خرجوا لكم quatre modèles و quatre modèles. السعر اللي نديرو لكم تحوسوا كاع السوق ما تلقاوش هذا السعر. اليوم جبنا لكم chambre classique bois hêtre، حاجة fort، la finition تعرفوها عند اثاث ثقة، toujours كاين la finition. اليوم جبنا لكم هذه ال chambre classique، اضربوا عليها لمحه هكذايا ودوك نعاود نشرحها لكم ان شاء الله واعطونا رايكم. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها اللمحه هذه ال chambre، دوك راح نشرحها لكم وتشوفوا هذه ال chambre مخدومة bois hêtre، les côtés تاعها فيهم ال hêtre، le grand le haut تاعها كذا ومثليه، ال bas البيبان خرجت bien finie و bien propre، وزدنا لها خوتنا design شكل مربع بال flammage. هنا درناها زجاج noir بال biseau، ثاني فيها design يتابع la garde-robe تاعها. ال poignées درناه bois، au lieu اللي نديروه chromé ولا نديروه بالحديد ولا، حنا خدمناه لكم بال bois. هاوليك خاوتي واش نقول لكم، la garde-robe هذه فيها 2 متر 50، la hauteur تاعها فيها 2 متر 20، حاجة géant وحاجه كلاسيك، سميناها اسم على مسمى. نبداو لكم من باب اليمين، بسم الله. الباب اليمين هاي لكم خوتي وخواتي خواتاتي، نفكركم على الراية. حنا درنا لها رايه تركيه، رايه تركيه، كي نقول لكم رايه تركيه خدمناها لكم حاجة شابه، ماشي الراية اللي تخافوا منها، اثاث ثقة تلقاو عندها غير صحيح. ها رايه تركيه، اي حاجة في الراية اثاث ثقة راهي في خدمتكم، حنا دائما نخدم لكم حاجة مليحة. نبدا لكم من اليمنى، بسم الله. درنا لها ثلاثة les étagères، كي نقول لكم ثلاثة les étagères يعتبر 4 طبقات، 1 2 3 4، تلفت خيرك يلاه. نعاودو نولو لل design تاعها تاع الوسط، الزجاج خدمناه لكم بال biseau، الشكل تاعها يتبع le bois. هاوليكم خوتي شكل مربع على حسب ال design تاع ال chambre. ها la garde-robe تاعكم خوتي، درنا لها طاجيره، هنا تجي tringle، هنا بال plein، خدمنا séparation وال bas le haut خدمة واحدة، كلش في ال plein. نعاودو نولو troisième porte كذا ومثليه، poignées bois، درنا لها ثلاثة les étagères يعتبروا 4 طبقات، و bien propre و bien fini. تفضلوا معنا خاوتي شوفوا للداخل. وخدمناها لكم بليت ساعة، تلفت خيرك يلاه. هاي لكم خاوتي. خاوتي نعاودو نولو لل banquette تاعها. ال banquette تاعها خدمناه l'encadrement كاع بال hêtre، وخدمناه هنا بال capitonnage على حسب ال design تاع ال chambre، خدمناه بال carré، وهذا ال anti-tache premier choix. خوتي خواتاتي، بعد ما وليت لكم ال grand dossier نزيد نوريكم ال petit dossier تاعها، يخرج متلاصق مع ال grand dossier. درناه هنايا مخدوم كاع bois hêtre، capitonnage في ال carré على حسب ال design تاع ال grand dossier، خدمة واحدة خوتي. la finition ما نحكي لكمش، قادر تشوف روحك بلا مراية فيها. خوتي نزيد نروحو la table de nuit تاعها. la table de nuit تاعها اللي دايرها deux tiroirs، واحد. Bien propre، bien fini، خدمة متقونه. هذا ال deuxième tiroir تاعها درنا له زجاجة noire على حسب la table de nuit تاعها للفوق. وهذه كيفاش تخرج خاوتنا la table de nuit، finition من اروع ما يكون. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي فيها 110، الكا تاع المراية الزجاج تاعو مخدوم بال biseau. و l'encadrement تاعو مخدوم في ال hêtre. La coiffeuse تاعها درنا لها trois tiroirs، بسم الله، واحد، و toujours راهي تركية، زوج، ثلاثة، plus tiroir secret. La finition واش تشوفي la garde-robe، تشوفي la table de nuit، تشوفي la coiffeuse وفي les lits، خدمة واحدة. خاوتي la garde-robe تاعها la finition ما نحكيلكمش خاوتي، قادر تشوف روحك فيها بلا مراية. حاجة من نوع الرفيع وحاجة fort. La finition toujours عند أثاث ثقة تلقى هذه la finition. خاوتي خواتاتي، هذه ال chambre السعر تاعها درناها ب 16,800، التوصيل والتركيب على 48 ولاية من عند أثاث ثقة. والمشاهدين تاعنا زيد نقول لكم يعرفوا هذه الحاجة، زدنا لكم ال pack، toujours ال pack يبقى في promotion. ال pack هذا واش فيه؟ فيه matelas D 30، هذه من صنع أثاث ثقة، la garantie تاعها فيها 12 سنة. زدنا لكم sommier coffré اللي هو مخدوم كاع bois، زدنا لكم معها porte-manteau، حاجة في ال royal، وزوج مخايل ومسند وبوف تاع الريش. هذا les accessoires au lieu نتوما اللي تشوفهم ب5 ملايين، عند اثاث ثقة تديهم 3 ملايين برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، وحنا رانا في خدمتكم. نتوما الطلبات تاعكم واش تكومونتيو لنا وتقولوا لنا واش كاين جديد، حنا راك دائما كاين جديد. واش نقول لكم خاوتي، زورونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمة. سلام.